هاي رح نبلش نعرض لكم هلا الاصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمه 100%. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. حتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيالله وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف. يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم، وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انه ما لها صوت وما بتلبد ابدا. self massager بتحصلوا عليها وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex cream لأنه طبيعي 100%. Reflex cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. Slim Pro Green Coffee هو من أهم المنتجات الطبيعية يلي بتساعد على تكسير وإزالة الدهون، لأنه بيحتوي على ال chlorogenic acid يلي بيساعد على حرق الدهون وتخفيف الوزن. بيشتغل على تسريع ال metabolism وهو قاطع للشهية، وبنفس الوقت مضاد للأكسدة، يعني بيزيل كل السموم المتراكمة بالجسم. Slim Pro Green Coffee بيحتوي على ال amino acid، ومن أهم فوائده إنه بيقوي المناعة وبخفف الوزن بطريقة سريعة وطبيعية وصحية. فيكم تحصلوا على العلبتين ب 48,000 ليرة، والعرض هلا الأربع علب ب 75,000 ليرة بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكم تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا أنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم وما تسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. وهلأ منودعكم ومنلتقى بحلقات جديدة.